رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. لام ميم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. تلك آيات الكتاب الحكيم. تلك آيات الكتاب الحكيم. تلك آيات الكتاب الحكيم. किताबिल नहीं है, किताबिल. फिर से पढ़ें. तिलका تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. هدى ورحمة للمحسنين. هدى ورحمة للمحسنين. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. بالآخرة. بالآخرة. थोड़ी सी आवाज ऊंची करते हैं. وهم بالآخرة هم يوقنون. وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم. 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 وأولئك هم المفلحون. وأولئك هم المفلحون. وأولئك هم المفلحون. وأولئك هم المفلحون. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله. ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. بغير علم ويتخذها هزوا. بغير علم ويتخذها هزوا. أولئك لهم عذاب مهين. أولئك
يسمعها وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا يسمعها كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم فبشره بعذاب أليم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم هذا خلق الله
खल्कुल्लाही, खलक नहीं है, खल्कु है। ठीक है, फिर से पढ़े हादा मिन दूनिह बलिज़्ज़ालिमून फी ضलालिम मुबीन। ضلال मुबीन। बहुत मोटा है, लेकिन लाम को मोटा करेंगे। सिर्फ अल्लाह का लाम मोटा था, वो भी कब? जब उससे पहले जबर या पेश हो। फिर से पढ़ें ضلالم ضلالم मुबीन। سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.